عودة للمتابعة، كمان فكرة جديدة مع غيدا. شو فيكم تشوفوا بصالات السينما من أفلام؟ لكن قبل ما ننتقل للسينما، لكن جهز التيب، رح ننتقل لعند الشيف لأنه راسه عم يوجع. الصبر مفتاح الفرج يا شيف شادي، ورشة ملح. أحبائي أهلا وسهلا فيكم. خلونا نشوف كمان مع غيدا سينما إذا بتريدوا. طيب معنا 30 دقيقة حلوين سريعين بجننوا بيعقدوا. خلينا هلا هيك نستفاد منهم ونستفاد من المعلومات اللي عملناها امبارح واللي عملناها اليوم باول 5 دقائق وبعدين عملناها بالاربع دقائق وبعدين كمان هلا بالنص ساعه. هلا بس قبل ما نبلش بهودي المواضيع، ما معقول اوكي، ما صورتوا، ما تاخذوه، ما تفرجوا جوزيف انه عم ياكل. دان واحد اليوم عملنا شغله كثير حلوه، رجعنا استعملنا حشوه امبارح بالسبانغ والصمو، رح نحكي عنها بعد شوي كمان، وحطيناها بقلب عجينه البقلاوه، مش بالباف بيستري، اوكي، بعجينه البقلاوه. بتعرفوا الفرق؟ ما هيك؟ اكيد صرنا نعرف الفرق. دان بعدين اليوم بلشت انا بتقطيع كثير من الاغراض. شغله من الشغلات اللي عملتها هي نقعنا اوكي الدجاج. بشو نقعنا الدجاج؟ خلينا نشوف هلا مع بعض بشو نقعنا الدجاج وكيف بدي بلش اعمل الدجاج بالكاري. اول شغله خلوني هون شغلتين، دور تحت المقله وتحت الطنجره عال، ونحط الكفوف ونقول بصل، ثوم وزنجبيل. بصل يا شيف شادي، ثوم، زنجبيل، حطيناهم بقلب المشين بقلب المكنه، طحناهم، ضفنا لهم من حليب جوز الهند. قلنا انه فينا نضيف لهم كمان اي نوع من الحليب الثاني، يعني حليب بقر مثلا، حليب بودره مع شويه مي، ما في مشكله. اكيد الطعمه بتتغير عنا هذا اكيد، بس فينا نعملها اللي ما عنده حده حليب جوز الهند او يلي بيستغلي حليب جوز الهند. من بعد ما نقعنا ساعتين 3 بهالنقعه كمان الحلوه، اكيد انا ما نقعت ساعتين 3 بس انتم نقعوا ساعتين 3، صار عندي هيك طلع، صار عندي انا اكيد الدجاج اللي كان موجود وين؟ بالنقعه. جيت انا هلا صفيته من النقعه بهالطريقه وراح استعمل النقعه تبعيته تاعمل منها الصوص. بس قبل كيف بدي بلش بالوصفه. ناطر انا هلا الزيت حتى يحمى عندي، واذا بنلاحظ هذا الزيت شوي صغيري، لونه شوي صغيري مختلف. ليش؟ لانه طلع هذا الزيت هيك يا شادي هيك اوكي، لانه قليت فيهم الكاجو. يعني انا عندي الكاجو يلي بدي زين فيه انا اليوم هالدجاج بالكاري، قليناهم بالزيت. من بعد ما قليناهم بالزيت اخذنا الزيتات تبعولكم وحطيناهم كرمال نقلي فيهم هلا الدجاج، ونحط كمان المواد اللي بدنا نحطها مشان نعمل الدجاج بالكاري. 1 2 3 بنبلش نحن هون. طلعوا كيف قطع الدجاج المصفايه بنحطها كمان على الزيت بهالطريقه هون، بلشنا كمان نقلي، وبعدين بدنا نكفي كمان الوصفه. واذا بنلاحظ على شمالي انا او على يمين الكاميرا هون انه في عندي مي، في عندي فطر. هالميات موجودين اكيد، انا شو اعمل؟ غسل فيهم الفطرات اللي عندي. عندي نوعين من الفطر، اثنيناتهم من انواع الشامبينيون دو باري، اوكي، اللي بنسمع دائما عنه اللي هو هالفطر الابيض، اوكي، بس هيدا نوع منه اسمر، يعني دائما هو نفسه من النوع بس يعني مثل كانه النبته تبعوله مختلفه، بيكبر اكثر شوي صغيره وبيصير لونه ابيض، وهيدا كان موجود بلبنان كمان، وطعمته فينا نقول 99% او 100% كمان مثل الشامبينيون دو باري العادي. اللي راح اعمله انا هلا فيني اقشرهم، تعرفوا فيني كمان ما اقشرهم، فيني بس انقعهم انا بالمي بهالطريقه، يعني انا حتى اجيب هيدي كمان الكبيره حطها بالمي تينزل التراب منها، اوكي، وفيني اكيد اذا بدي استعملهم بالسلاد فيني استعملهم اثنيناتهم، فيني اقشرهم. طلعوا كيف؟ يعني فيني اجي اقشر انا، طلعوا ما اجي غسل، بس انا بدي اكله اليوم مع القشره بقلب الطبخه، ما عندي مشكله. واذا بدكم تقشروا فيكم تقشروا، شغله كثير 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 هينه، اوكي. هيدا واحد. لكن انا هلا هون كمان عندي الطنجره الثانيه اللي هلا انا كمان مشعل تحتها، راح احط فيها البصل وراح خبركم ليش. انتبه شوي انتبه شوي، ويلا يا شيف شادي هيك، اوكي. صار عندي لك الدجاج هون المتبل بالزنجبيل والثوم والبصل وحليب جوز الهند. شو بعمل هلا؟ نجي 1 2 3 بنحط عليهم الكفر تبعولهم وعم نعمل الدجاج بالكاري. 2 عندي البصل انا هلا هون تأعمل شيء اسمه شوربة البصل. طيب شوربة البصل
اليوم بدي اعملها بطريقه شوي صغيره سبيسيال، شوي صغيره مختلفه، وراح ضيف لها كمان من ثمار البحر، مشان نقول انه اي نوع من الكريمه يلي بنعملها ببيتنا او بالمطاعم فينا نزيد لها اي نوع من الاسماك، اي نوع، مثلا نقول كريمه بروكولي فيها تصير كريمه بروكولي مع سمك، كريمه بروكولي مع دجاج، كريمه بطاطا، كريمه بطاطا مع لحمه، كريمه بطاطا مع درع، يعني شو ما بدنا. اذا عندنا الباز، اذا عندنا القاعده تبع اي نوع من الكريمه فينا ننطلق منها ونضيف اي نوع من كمان الاشياء الاخرى، مثل ما قلت الاسماك، دواجن، لحومات، شو ما بدكم، حبش اللي بدكم. اوكي بلشنا. بصل يا شيف شاي تنعمل شوربه البصل، ونسولي هلا الدجاج بالكاري حوالي 4 دقائق 5 دقائق. وانا هون عندي البويون او المرقه تبع السمك رح احطها انا هون، ممكن تكون كمان مرقه خضره مبعدها عن النار شوي، وكمان بدنا نقول شغله انها كانت عم تغلي من كم ثانيه، يعني اوكي يعني جاهزه. واحد يا شيف شادي فوق البصل سكر، طلعوا كيف فوق البصل والسكر بنحرك هيك، طلعوا كيف، ننطر شوي صغيره حوالي 3 4 دقائق فالسكر يبلش يتحول عندي لكراميل شوي صغيره ويتغير عندي لون البصل قبل ما بلش كمان ضيف الاشياء الاخرى مثل الطحين، مثل السي فود او غيرهم، وكمان مرقه السمك تحط عليهم مع ثمار البحر. وفيكم تشتروا ثمار البحر من اي سوبر ماركت، موجودين بقلب كمان الفريزر باسعار معقوله، وفي انواع كثير. اختاروا اكيد النوع المنيح، جربوا اول شيء، شوفوا كمان قطعه الفروي دمار اذا كانت حلوه، قطعه كمان الصبيج اذا كانت حلوه، القريتسات اذا كانوا حلوين، الكالاماري. وفينا كمان نشتغل بهالطريقه، كمان فينا نشتريهم اوكي منفردين، يعني الكالاماري لوحده او كمان القريدس لوحده والصبيدج لوحده والسكويد لوحده والمول لوحدهم والبونجولي لوحدهم، اللي بدكم اياه اوكي. يلا لكن هون بصل وعندي السكر مشان نعمل شوربه البصل مع السي فود. هون عندي هلا هالدجاج طلعوها، بلش الدجاجات الحلوين طلعوا كيف بلشوا هلا بس يستويوا من ميل دغري ببلشوا كمان يقبعوا مع الزنجبيل، برجع بعيد مع البصل مع الثوم اللي ما كان معنا صار معنا اكيد، يلي منقوعين بحليب جوز الهند. وهون شو عملنا؟ طلعوا كمان حطينا هالفطرات الحلوين اللي انا هلا عم غسلهم، رح اقطعهم بعد شوي صغيره، نقطعهم ونضيفهم لمين؟ للدجاج مع الكاري. طيب واحد توست. شو بعمل؟ خلونا بس اعطي فكره صغيره، بنجيب نحط توست هيك، بنقطعهم مكعبات مربعات، اعملوا اللي بدكم اياه، بالقشره من دون قشره، انا عم بستعمل القشره، عم بشتغل بطريقه بيتوتيه، لو اني كنت موجود بمطعم وفيرست كلاس وفاين دايننج بشيل القشره وبس بقطع اللب الابيض، بس انا اليوم استعملت انا هالتوست كله سوا. اوكي طيب من بعد ما انا قطعتهم حطيتهم بقلب هيك جاط، ضفت لهم كمان اليوم من الروزماري او من الزعتر الطازه، فينا احط لهم اوريجانو كمان، وحطيت لهم من الزيت وصاروا جاهزين، وبدي استعملهم انا هلا مشان احطهم بقلب شوربه البصل والسي فود. طلعوا كيف بيعقدوا بجننوا. بجيب انا صينيه هيك بدلقهم بالصينيه، طلعوا كمان كيف هون بقي عندي هالروزماري كله سوا، والفرن انا عندي شاعل ورا بحمصهم بالفرن. طلعوا هودي كثير طيبين. اذا كمان بدنا نعمل السيزر سالاد بالبيت ونحط عليهم كمان التوست المحمص، احنا ما نشتري التوست نحن، فينا نعمل كمان التوست بطريقه كمان كثير حلوه. يا سلام، اجمل من اللي عملناه ما في. يلا خلينا هلا هون نمسح ايدينا، نشيل هيدي كمان لورا هيك، ناخذ هون كمان عندنا ملعقه كمان كبيره، وبنجي على الدجاج يا شيف شادي، نشوف شو صار كمان بالدجاج. اوكي واو، طلعوا كيف بلشنا كمان هون الدجاج الحلوين، طلعوا كمان بلش كمان يتغير لونهم بطريقه كمان كثير حلوه. يا سلام. اوكي بنرجع بنسكر، وبرجع بقول لما نحن بننقع الدجاج من ساعه او اكثر من ساعه بشوي بنلاقي انه الدجاج استوى، بلش يستوي، لانه الحليب في بقلبه اسيد، والاسيد هو بيستوي مثل الحامض، مثل الخل، مثل تنقول دبس الرمان او غيرهم او غيرهم. يلا يا شيف شادي هون البصلات للشوربه بلش يقولوا واو، انا بلشت احمر بهالطريقه، ما بخليهم يحمروا كثير لان ما بدي اعملها اوكي سوب دونيون على فرونسيز، يعني ما بدي اعملها فرنساويه تكون دارك
او استعملها الطحين الاسمر، او اجي شو اسمه اشوي الطحين. اشوي الطحين، نعم، يعني انا احط الطحين بقلب المقلي، سمره للطحين الابيض مش ما يعطيني طعم كمان طعمه الطحين قويه. بعدين شو بعمل بعدين؟ بحط له من المي، وبعدين بعمل منه شوربه عملناها كذا مره، مزبوط؟ اوكي، انا ما رح اعمل هيك، رح اجي كمان بطريقه سريعه، رح اخذ من الطحين، طلعوا، بحط الطحينات انا على البصل، بحرك بهالطريقه الحلوه هيك، واو. وهون هلا قبل ما اضيف انا شو السي فود تبعولي، بعد بكير شوي على السي فود، هلا بضيف عليهم انا من المرقه، وبخليهم يغلوا مع المرقه. اكيد انا بالطبخه كان عندي زيت، بالطبخه حطيت طحين، صار طحين وزيت موجودين مع البصل والسكر. طب الطحين والزيت عملوا لي رو، هالرو اللي عملوه اللي هو هالعجينه خلينا نسميها اللي بنعملها، او بس نعمل البشاميل بنعمل طحين مع الزبده او طحين مع الزيت. شو بنزيد لهم بعدين؟ حليب. الحليب بده يكون عم يغلي، نحن ما عندنا حليب اكيد. هلا شو عندنا؟ عندنا مرقه السمك، وهذا كمان ورقه السمك بنضيف عليهم، طلعوا كيف. وهون صار عندي هلا يا انا بالطحين فيني اقول كمشت الصلصه، طلعوا. والطحين كمان قصدي المرقه عم تغلي، وهلا بعد شوي بنلاقي حالنا انه صار عندنا كريمه من دون ما نفرم البصل، بس نحن راح نفرم البصل. طلعوا شو حلو. يلا هلا بس تغلي راح تشوفوا شو راح كمان يصير عنا. كما هون نفس الموضوع يا شيف شادي، عندي من الدجاج برجع بعيد زيت الزيتون، عندي من البصل، وعندي من الزنجبيل، وعندي من الثوم اللي نحن كمان نقعناهم قبل بحليب جوز الهند. بنرجع بنعيد هلا يا شيف شادي كمان نفس الموضوع، بناخذ من الطحينات الحلوين. طلعوا شو راح يصير. قطعوا هام، نجي بهالطريقه هيك، بناخذ كمان ملعقه خشبيه اللي عم نحرك فيها كنا قبل، نحرك الطحين. الطحين هلا بده يكمش لي اكيد الصلصه كلها مع بعض. طلعوا شو حلو هون، ياي. وهلا اللي رح اعمله بعد، اكيد ناقصني الشامبينيون بعد شوي رح اضيفهم، رح اقطعهم. اللي هلا رح اعمله رح اضيف، طلعوا الليكويد اللي بقي عندي من النقعه اللي فيه الحليب. طلعوا شو رح يصير هون. ويلا يا شادي حرك مزبوط هالليكويد كله سوا. يا سلام. ومنخليهم هلا مع بعض، وراح ضيف لهم شوي صغيره كمان من مرقه الخضره، اوكي، او مي عاديه بعد شوي. وبيصير عندي كمان هول بيصيروا يغلوا على نار خفيفه، اللي ناقص هو بعد الشامبينيون الفطر. لكن شوربه البصل صارت انا على النار، التوست لك وينني بالفرن كمان ريحتهم طلعت كمان هلا، او ريحه الزعتر مع التوست بقلب الفرن. عندي شوربه البصل بلشت كمان تغلي اللي هي سريعه جدا عملناها، ناقصها بعد ثمار البحر. اما شو ناقص بعد مع الدجاج بالكاري؟ ناقص الرز. يلا الرزات صاروا جاهزين عندي. طلعوا الرزات عملناهم قبل، هين كتير. الرز عملته كمان بالكاري، كل كبايه من الرز بدها ملعقه صغيره من الكاري، وكبايتين من مرقه الخضره او مرقه السمك اذا عم نعمل، او مرقه الدجاج، شو ما بدنا. يعني قصه الرز قصه كثير هينه، وانا استعملت الرز البسمتي، وبعدنا كمان وبعده سخن، يعني فينا نستعمله بعد شوي. هلا اللي ناقص برجع بعيد، مقلي 2 مقلي كرمال بعد شوي صغيره نحمر الفطر قبل ما نضيفه على الدجاج بالكاري، والمقلي كمان الثانيه حتى نجي كمان نقلي فيها شوي صغيره السي فود قبل ما نضيفهم على شوربه البصل. جوزيف جيتوا الله جابك. بريك. الدجاج بالكاري، وطبعا مكملين كمان مع السي فود ورشه ملح مع شيف شادي. شيف احبائي اهلا وسهلا فيكم ب 15 دقيقه حلوين بعقده مع جوزيف ومع كمان هالوصفتين الحلوين. شو عندك قل لي؟ لا بدي اقول لك انه مش هيك معنا اسعد بيان عم لا ما رح اضربك، رح عم شيلها على النار.
عم يحكي كان عن الماركتينج اونلاين ماركتينج. نعم. بقى انا بعت معه رساله صغيره يحط لنا اياها على كل مواقع التواصل الاجتماعي، ودفعت له $20. شفت ال $20 دفعت له اياه مشان يحطها على اليمين. نعم. حتى يحط لك اعلان انه شيف بحاجه لشاشه تلفزيون تستقبله، وقدمت لك استقالتك. انت قدمت لي استقالتي. ميرسي بابا. طيب هلا قبل ما جاوبك خليني بس اعمل شغله مهمه، انه شيل اخر قطعه من الدجاج حطها هون، وهلا بنرجع بنشرح اللي ما كان معنا صار معنا، اوكي؟ وبيجي لهون بنحطها بالفرن يا ابو الزوز يا ميستو. طيب قبل ما نرجع لعند جوزيف ونحكي عن جوزيف شوي، خلوني بسرعه هلا فيق اقول شو عملنا هون. من بعد ما نقعنا الدجاج بالنقعه، البصل، الثوم، الزنجبيل وحليب كمان جوز الهند، جينا من بعد ساعه ساعتين صفيناهم، قلينا الدجاج، ضفنا كمان على الدجاج يا جوزيف. انتبه لانه بحط الثقب على النص. طيب انا احترقت النقله، اوكي. انا جيت لهون مشان تحطها على النص، اوكي. ميرسي جوزيف. والله ثانك يو. الله يخلي لي اياك يا رب. بدك تشوي انا بدي اعمل شغله. تشوي شامبينيون؟ اعمل شغله. نعم. انا شغلتي عملتي. نعم. بس تكون انت هون. ايه. بدي اجي اعمل لك ترويقه. اعمل لك برانش بعدين. برانش، عرفت شو معنى برانش؟ يعني بين الترويقه والغداء. هيدي من صفاتك الحسنه. بعدين لانش. هيدي من صفاتك الحسنه. ليك ليه ما بتعيط لي ماما؟ ما عم عيط لك ماما شادي، ليه ما بتجيب لي هديه عيد الام هلا مثلا؟ تحت الهواء. ما معقول. اوكي، لكن الزنجبيل، البصل، الثوم، حليب كمان جوز الهند اللي جينا نحن نقعنا فيهم الدجاج، وبعدين الدجاج قليناه هلا حطيناه بالفرن، وهون كمان عندي صارت الصلصه، بس حطينا شوي طحين جوزيف عليهم. اوكي بقى شو ناقص هلا؟ ناقص عندي الشامبينيون اللي نحن غسلناهم هلا حلوين، اللي انا هلا طلع من بعد ما غسلنا، طلع على المي كيف صارت قطعهم مزبوط. هلا بدي اقطعهم، بس ما راح اقطعهم طلع، انا رح احط هون المقلي من جديد، رح اقطعهم 4 لانه رح ضيفهم انا على الصلصه. طلع هون شو حلوين، معي ولا مش معي؟ معك. طلع كيف كمان هيك قطعنا هالشامبينيون بهالطريقه. ليه غسلناهم يا جوزيف؟ ليه غسلناهم؟ غسلناهم حتى ما نقشرهم. حتى ما نقشرهم، اوكي. غسلتهم انا، طلع شو حلوين. وهذا كمان الشامبينيون هون دو باري، بس كمان اللي هن البنيات الحلوين موجودين كمان هون بالاراضي اللبنانيه، بيعملوا له كولتيفاسيون كثير حلوه. بتعرف هذا شامبينيون جوزيف؟ ما هيك؟ ايه، في شامبينيون بيسمم. لونه مش أسبرج. لونه تقريبا اسود بيسمم. اوكي بيسمم. اوكي رح اجيب لك منه 3-4 كيلو. هذا اكيد مش موجود بالاسواق، انه اوكي اكيد واحد بس بده يشتري شامبينيون ينتبه، او اذا لقى عنده بالجردان او بالحقل شيء ما يشتريهم، اوكي. يعني ما انه ما يقطفون، اوكي. يشتري الشامبينيون احسن، لانه بيعرف انه بيتاكل. مركز ولا لا مش مركز، لانه خايف على صبيعي. والمقلي كمان على يميني. والتوستات، التوست وين صاروا؟ توست خلصوا، بيعقدوا بجننوا. اوكي فرجينا العالم. هلا بدي اعمله انا هلا هون. شوفوني شو عم بعمل، شوفوني شو عم بعمل. 1 2 3. واو احمروا، براو احمروا. حطهم جوزيف هلا هون فوق المية. طلع فرجيني. اوكي ايدك يلا. اوكي حلوين. هلا نستعملهم مشان الشوربه. وتطلع الشامبينيون هون. هلا بدي اعمل شوي شوي بلا زيت. اي شوي صغيره هلا. وشوف هلا شو بدي اعملهم بعد شوي. نعم. هلا هون رح حرك هالمزيج اللي انا عندي هون من هالبصل والزنجبيل وهالقصص كلهم سوا. معي ولا مش معي؟ ايه معي. طيب وهون انا كمان عندي حركه كثير حلوه اللي هي عملنا شوربه البصل، بدنا نعملها مع السي فود يا جوزيف. صحيح. معي ولا مش معي؟ والتوست على وجهها وجبنه الايمونتال بقلبها، لانه شوربه البصل بدها جبنه شوي صغيره الفرنساويه، اخذت منها كم فكره وجيت عم طبقها مع السي فود. شفت هالوقفه هيك؟ ايه ماراثون. ايه عن جد فظيع. من كان مش ماراثون، موديل استاذ. طيب خليك معي. ننقل لهون هيك شويه زيت زيتون رح احط انا هون بقلب المقلي تتحمى، وبدنا نعمل السي فود. بس قبل هلا السي فود خلينا نبلش. واحد ناخذ لهون هيك ونجيب عنا الف خربر. انت بتعرف الخربر هذا؟ ايه هات اوكي. لك لا هون هيك روح فوت مضبوط يا جوزيف. بس وين الكبسه هي؟ الكبسه هون على الطنجره هون. تكبس هون هون فوق هون. يلا بص انا رايق. اوكي برافو. ما تعلي كثير عشان توسخ حالك. لا عم ضحك على الكبسه على الطنجره. اوكي يعني اوكي لك هون الشامبينيون صاروا حلوين بيعقدوا. رح نجي نعطيهم كمان لون كثير حلو. واو يا شيف شادي بس تعمل هيك اشياء شو بتبين عن شطارتك. اوكي وطلعوا هلا هون عندي شوي صغيره. عندنا السي فود رح حطهم وين؟ بقلب المقليه اللي بدي اضيفهم بعد شوي صغيره على شوربه البصل. واو رح نشيلهم هيك. رح نغير الكفوف اللي بايدينا، رح نغسل ايدينا شوي ونرجع نحط كفوف محلهم. جوزيف كيف الوضع؟ يا سلام يا سلام. بس تعمل هيك اشياء بس خليك محلك انت. بس هلا علي هيك علي هيك.
اوكي حطها اذا بدك هون، حطها هيك. رح نشيل هيك طلع هون، ورح اجي اعطيك هي كمان بدك تعمله؟ يلا ابو زوز. بس هيدي فيشي بتطرش. معلش لا ما فيش، انا بفوت فيها في هون هيك. طلع شايف شو عم يصير؟ عندي هون صار عندي الكريم اللي هي الباس تبع الدجاج. معي ولا مش معي؟ اكيد. واو. طلع هون شو صار؟ طحنا كمان الزنجبيل، طحنا الثوم، طحنا كمان البصل كله سوا اللي حطينا اكيد بقلبهم اللي هن كانوا النقعه تبع الدجاج، مشان كمان الدجاج بالكاري. يا بي شو هالريحه، يا بي شو هيدي مع زيت زيتون هون. واو. وطلع هون، طلع هيك معي يا جوزيف ولا لا؟ ايه فظيعه. وطلع هلا هون كمان الشامبينيون فوقهم والدجاج والدجاج وين هن؟ بالفرن. والفرن وين؟ وراك. ورا. اوكي بلشوا بعقد ليك. هلا هون كمان عندنا شوربه البصل اللي هي هلا هون. طلع شو عملنا؟ هلا اللي بدي منك شغله، هول صاروا شوي مستويين فينا نقول، ما هيك؟ اوكي. هون البصل، شوربه البصل مستويه اللي حطينا فيها شو؟ بصل زيت زيتون وحليب سكر. لا اوكي خلينا نرجع لانه اذا انت ضعت نداعوا كمان المشاهدين. خليك معي شوي. هذا هون الشوربه البصل، حطينا بصل، حطينا عليهم سكر فوق زيت الزيتون، حمرناهم شوي، ضفنا عليهم طحين، كمشوا على بعضهم، ضفنا عليهم من مرقه السمك او مرقه القريديس. اوكي. طحناهم. هلا شو بنضيف عليهم؟ فريدومير. الفرويدومير. طلع هلا هون، شوف شو حلوين هول الفرويدومير، صاروا بقلب شوربه البصل. وهلا انا هون يا جوزيف خليني اكمل لك شغله، فيني اضيف عليهم كمان شوي صغيره من الطماطم. طماطم فريش. طماطم فريش بقلبهم. صار عندي مثل كأنها شوربه. خليك معي. زواجت خليتهم يعشقوا بعضهم نوعين من الشوربه. لا تطلع في بس احكي عن العشق بتطلع فيني بعيونك هيك مش عارف احكي مع الطنجره احسن. انت معود تحكي مع الاكلات. خليك معي شوي. اوكي لكن شو عملت؟ شوربه السي فود، عملت شوربه البصل وحطيتهم مع بعضهم. عم تفهم علي كيف؟ أوكي. صاروا بيعقدوا بجننوا ملح وبهار. بس ما بدها هالقد. انت بدك شرح. فكرت بدك تقول لي شيء لا بعد. مش لا طلع هون الفلفل هلا. وجيت انا هلا هون بحط عليهم شويه بابريكا ويا سلام. طيب الجبنه بتعقد عندي هلا جاي الجبنه. لا الجبنه مش بقلبهم هون. هلا بقول لك وين. هلا بقول لك وين. هلا بقول لك ما تخاف. لك هون شو بدي اعمل؟ رح اجي انا هلا هون جيب حط هذا الصحن هيك بهالطريقه. اول شيء خليني هون حرك. يا سلام يا سلام. هلا هون بنشرح بعد شوي صغيره عنه. هلا بدنا نعمله جوزيف هون لك. بدي منك هلا بتجيب انت ملعقه. خلينا نشتغل بطريقه كثير. حلوه. لا ملعقه صغيره. بنجيب نحن هيك وبنحط عليهم التوست. شو رايك؟ اوكي. بعدين عندي هون جبنه كمان الايمونتال المقطعه. بنحط كمان شويه جبنه ايمونتال. طلع كيف؟ بقلب الكيسه. معي ولا لا؟ اوكي. يلا كمان اعمل لي هيدي هون وهيدي هون لانه نحن 3 اشخاص اليوم. هيك بس او 2. هلا انا بعمل 2 مثلك يا جوزيف. والطوفان من بعد. طيب خلينا هلا شوي صغيره انا هون كمان نرجع نشرح من جديد موضوع شو؟ موضوع الدجاج بالكاري. شو عملنا؟ لاخر مره رح اشرحها. والدجاج رح نجيبه هلا من الفرن. جينا نقعنا الدجاج بالبصل والثوم والزنجبيل وحليب جوز الهند. بعدين شو عملنا؟ جينا صفيناهم، حطينا الزيت بقلب المقلي. من بعد ما حطينا الزيت بقلب كمان المقلي قلينا الدجاج وضفنا لهم بعدين شويه طحين وضفت لهم كمان من المرقه اللي كانت عندي. بعدين شلت الدجاج حطيتهم بقلب الصينيه. هلا عم يتحمروا بالفرن. رح جيبهم هلا. وجيت شامبينيون او فطر جيت قليتهم فريش بعقدهم من بعد ما غسلناهم وضفناهم على الصلصه. واو واو واو. يلا جورج كيف الوضع؟ منيح. مش حالنا؟ رح اعمل اكثر من 3 يعقدوا. وهلا انا هون رح اخذ الدجاجات اللي هلا انا احمروا عندي بطريقه كمان حلوه. طلعوا شو صار. طلعوا شو صار عندي جوزيف. احمروا برجع انا بردهم استووا صاروا معي. اخذوا هيك كمان لون كمان كثير حلو. طلعوا كيف. رح ارجع اردهم انا على المقلي. وصار عندي الدجاج بيعقد بجنن. وحتى جوزيف ليك شو شلت لك؟ ليك يا حبيب قلبي شو شلت لك؟ جد الرقبه لك. محب. اوكي كيف الوضع عندك؟ منيح. ماشي الحال؟ انا هلا حبيت لك كلهم 5. اوكي خلينا نروح لهون شوي صغيرة هلا نشوف احنا هون الوضع عندنا شو. اول شيء خلينا شو نعمل؟ ليك شو نعمل؟ رح نشيل هودي اللي عملناهم قبل اللي هن
الحشوه الحلوه تبع السبانخ المخلوطه مع السموف فيمي عملناها امبارح، ومع كمان حطينا بقلبها المسكربوني، وامبارح عملناها مع عجينه بتعقد بتجنن اللي هي الباف بيستري امبارح. اليوم بعجينه البقلاوه واحد صارت جاهزه، شو رايك؟ رح نحطها هون. يلا هذا واحد. هيدي شلناها من هون. هون كمان عندنا حطينا، خلينا نشيل هيك. طلع جوزيف هون شو عندنا؟ انت عملتهم كلهم هيك، انا هون بدي احط الدجاج. عن جد؟ نجيب غيرهم؟ بخيس. طيب يلا نجيب بدها غيرهم. هدي. تعالوا هون لك هذا الصحن. شو رايك؟ بس عن جد قلة فرق بين اللي كنت بدك تحطه هون وهون. غير شكل. ايه اوكي، بس ما بقى عندي غيره، ايش بدي اعمل؟ اوكي بدنا نعمله هلا. جوزيف بدك تيجي انت لهون على الشوربه. خلص عرفت شو بدك تعمل. عرفت شو بدك؟ خبرني شو؟ بدك تشيل من هون. اول مره بتفهمني على الطاير. ايه ولو. اوكي يلا، شوربه مع السي فود تلاميذك مع شايف. البصل على التوست، تطلع شو حلوين على التوست. وبتدوب الجبنه. وبرافو عليك، بتدوب الجبنه. هلا بنحطه عليهم، طلع شو رح نعمل؟ رح نعمل هيك. يا سلام بهالزعترات الحلوين اللي رح اعمله هلا. انا هون برجع بعيد، جينا عملنا كمان من الرزات الحلوين. هالرزات الحلوين يا جوزيف طلع هون شو حلوين. عم تسالني عنهم قبل بشوي معي. عم اسالك وين الرز كنت؟ وين الرز كنت؟ اوكي، لكن انا عندي هون رح اخذ. فيك ترجع تحطهم على الفرن اذا الواحد أوكي. بده ولا لا؟ فينا. طلع هون رح ناخذ الرزات الحلوين. طلعوا كيف؟ رح نجي نسكب الرز بقلب الصحن. انا وجوزيف اليوم بدنا نتغدى سوا. طلعوا كيف؟ هالرزات البسمة الحلوين. وبجي انا على الدجاج اللي عم نعمله نحن كمان مع الكاري، نجي بنسكب منهم كمان. صاروا كمان جاهزين. طفي هون الغاز. طفينا يلا، صار كل شيء اوكي، جاهز عنا. طلعوا شو حلوين. وراح اخذ شقفتين اوكي من الدجاج نحطهم على الوجه. وحلو الدجاج بالكاري، نكون كلنا قاعدين هيك على الطاوله. هلا بيكون عم يحضروني كمان من الدول كمان العربيه، وبيحبوا هيك قعده المناسف او قعده كمان المقلوبه او غيرها. فينا نشتغل بهالطريقه هيك، ونجي ناخذ كمان هالشامبينيون او هالصوص بهالطريقه. واو جوزيف طلع شو حلوين. ايه طلع؟ ايه اوكي. وبجي انا خلونا هلا نمسح بس نتفه صغيره. اكيد فينا نقدم بلا واحد، فينا نقدم لشخص واحد. جوزيف كيف الاوضاع عندك؟ تمام. وهلا بجي انا لهون عندي ملعقه صغيره. طلع ابو زوز. عندنا كمان هالكاجو طريقه كمان الحلوه. هيدا صحني. هيدا صحني ولا؟ طيب اذا حطيتوا اثنين مع بعضهم وتزوجتوا مع بعضهم بيصيروا شكل قلب. ايه طبعا. انت بتاكل وحده انا باكل وحده؟ لا هات لي حبيبي، هات لك. اوكي لا. كيف؟ اوكي هيدا انا بعطيك قلبي يا شيف. عن جد عم تحكي؟ ايه. وكيف انا بتنفس بعدين؟ قاعد على قلبك. اوكي طلع شو حلوين. هلا هون رح نشيل هيدي هيك. انتبه حرة، نحطها معلقه بهالطريقه هيك. رح نجيب الزعترات. وين راحوا الزعترات كلهم؟ في شوي، في بعد، في شوي في بعد. بعد. يلا جيب شوي صغيره لهون هيك. وعندنا البندورات الصغار. نجي نزين الطبق بهالطريقه الحلوه. وشو بقول لكم لليوم؟ حلقه ممتعه جدا. بكره جوزيف رح تكون حلقه اجمل. انت اي متى اي نهار جاي جوزيف؟ السبت انا وياك نقول. اي متى؟ السبت؟ ايه. انا وياك؟ ايه. طيب بمحبه هيك. لا انا المهم اني عرفت انه انت السبت. انا يا معلم بعمل سكجول تبعولي على شو اسمه. نعم. على كلك هلا في عيد الام 21 الشهر الجاي. من العاده الامهات هلا بهيدي السنين ما بيهدون اساور بقى. ايه خلص. ما بيهدون اشياء بلوكيت دهب. نسوانيه، بلوكيت دهب. بيهدون اشياء رجاليه. أوكي. فعمول حسابي بهذا الموضوع. ايه اكيد اكيد ماما. اوكي. شيف ثانك يو لك. بكره بنتلاقي فيك بحلقه جديده. لكل المشاهدين كان سؤالنا اليوم لكم طبعا شو الصفه اللي بتحبوها الإيجابية طبعا تكون موجودة عندكم وبتشتغلوا عليها وهي مش موجودة. كتار منكم جاوبوا الصبر، كتار منكم جاوبوا طولة البال، يكونوا كتومين، يكونوا يعني كان في أجوبة كتير حلوة. أنا بتمنى عليكم تشتغلوا على هالصفة لتصير موجودة عندكم. وكثير من الصفات يلي بتفتقدوا لها طبعا ما في حدا كامل، ما في إنسان كامل، كلنا عنا صفات منيحة وصفات السلبية. على كل حال بكرة عالم صباح جديد الساعة 10 بتوقيت بيروت. إلى اللقاء بكرة بنفس الموعد.